ده احسن مشروع انا شايفه يتعمل في مصر. مصر كلها ده احسن مشروع يتعمل فيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا شباب؟ بس طبعا ده الدبان المنزلي، فايه هيتجن على الجاذب اللي انا جايبه لهم ده. لون جوافة، جايب لون مانجا. بس هيتجن، هنشوفه بقى هيعمل ايه مع الذباب التاني. فعصور كده كده. بس انا اجيب التانية وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني اهو، جبنا العلبتين التانيين كده. نجيبه جوافة. يبقى كده ايه، 3 معانا. هنغطيهم بقى، المفروض ندخلها لهم جوه. ثواني هقلع بس الجلافز اللي في ايدي ده وارجع لكم تاني. دلوقتي انا جهزت البياضات اهي. بياضات فاضية دي مفيهاش بيض. احنا ايه نزود بدل اللي احنا سحبناه. سحبنا كام بيضة كده، هنزود ايه بيضة. نحاول نستعمل. كده تمام. طبعا شربات عايز تزود، نشوفها دلوقتي. دول لسه بيضات جداد، مفيش اي حاجة حصلت لهم، لسه مفقستش، لسه مطلعتش. برضه بقى بيضات ايه، بسم الله ما شاء الله. سموا الله يا رجالة وصلوا على النبي، اللهم زد وبارك. يا ريت لو مشتركتش في القناة اشتراك وتفعل زر الجرس، تعطينا لايك للفيديو عشان يساعدنا على نشر الناس اكتر، يعني المعلومات توصل للناس اكتر. دي فيها كمية قليلة. دي اهو، بسم الله ما شاء الله. تعالى على الرزوم. واحدة وهنا اهو فوق اهو. دي بقى بسم الله ما شاء الله. الاصفر ده من امبارح، الابيض ده من بيض النهارده. هنا بسم الله ما شاء الله. برضه في ابيض اهو على اليمين دي، والاتنين التانيين دول صفر من امبارح. هنا برضه اهو. ودي والله فيها منها فوق اهو. ثلاثي البيت بسم الله ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله.
اهو، بسم الله ما شاء الله. اهو ننزله لك. احنا كل ده سحبله النهارده. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. الناحية دي بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. اللهم زد وزد. طبعا دول هتحطها المخلفات بس نسيبهم دلوقتي. تعالوا بقى تبصوا كده اللي كان عندنا السحابات اللي فاتت. شوفوا ايه دنيتهم. القفلة دي اتحجرت. ثواني كده وارجعلكوا تاني. احنا اهو ظبطنا الدنيا، رطبنا على الدود، في دود فأس وهنا في دود فأس في العلبة الصغيرة دي، وده البيض الجديد عملنا له بواقي حطينا عليه عسل، ظبطنا له الدنيا وغطيناهم اهو. هغطيهم تاني عشان عندي غلطة لازم اقولها لكم. غلطتي ايه بقى؟ ان انا اول ما حطيتهم حطيت اسمهم يعني حطيت العلف، حطيت عليه عسل فجذب اسمه ايه يا ربي، الدبان وكده، فبدأ يحط برضه يرقات جوه. فانا كده عندي هنا دود سابلة ودود اللي هو اليرقات. طبعا الدود السابلة مبيكملش 6 ايام وبيفلسع، فعادي اعرف افصلهم عن بعض يعني. وهنا ظبطنا كل حاجة، حطينا بيضات كله تمام. بس ايه بقى، هنرطب عليه، نزوده بيه مية، لازم نرطب عليهم في الحر ده. بس هنزودها معلش بقى التصوير فصل، بس رجعنا تاني اهو. هنقفل دي كويس كده تمام. خشوا كده هنرش. نحاول نرش على أي حاجة بيقفوا عليها تبقى فيها نقط كده ويشربوا منها. على قد ما تقدر طبعا ترطب كده في الحر ده، هتحس ان نشاطهم زاد شوية. نحاول نوصله اللي تحت دول. بس كده احنا كده خلصنا اصلا اللي علينا كله، كبيض كذباب ككل حاجة تمام. بس كان معاك سمير احمد من قناة سمير احمد.
يا ريت اللي مشتركش في القناه يشترك وفعل زر الجرس واعطينا لايك لو الفيديو عجبه، او حتى لو مش عاجبه يعمل ديسلايك ويقول لنا مش عاجبه لي في كومنت، او عاجبه في كومنت برضو. وده من احسن المشاريع اللي ممكن تعملها اصلا. ده احسن مشروع انا شايفه يتعمل في مصر كلها، ده احسن مشروع يتعمل فيها. يلا سلام.